إذا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الدرس اللي غنطرقوا ليه اليوم هو الدرس ديال التحولات القصرية، les transformations forcées، يعني التحولات اللي كنفرضوها حنا ما كتحدثش تلقائيا، كتتم بطريقه قصريه، يعني بالتدخل واحد العامل خارجي كيفرض داك التحول. اذا قبل ندوزو للتحولات القصريه ناخذ مثال لتحول تلقائي يحدث تلقائيا بدون تدخل اي عامل خارجي. مثلا التحول او التفاعل الذي يحدث بين مسحوق النحاس Cu solide مع محلول ثنائي البروم Br2 ينتج عن هذا التفاعل النواتج اللي هي Cu2+ أو الأيون Cu2+ AQ بلس Br- AQ 2Br-. إذا هذا التفاعل هو يحدث بطريقة تلقائية بدون تدخل أي عامل خارجي أو لا أي قوة خارجية. هذا التفاعل هذا القيمة ديال ثابتة التوازن كتساوي تقريبا 1.2 في 10 أس 25. كتلاحظوا بلي هذه القيمة كبيرة بزاف. إذا التفاعل هو يحدث في المنحى المباشر، منحى مباشر تلقائيا بدون تدخل أي عامل خارجي. في الحاله ديال التحولات القصريه، اذا التحول القصري حنا اللي كنفرضوه بواحد الطريقه معينه، حنا غنشوفوها في الدرس كيفاش غنفرضوا هذا التحول القصري. اذا غادي نحاولوا تجريبيا ان التفاعل يحدث في المنحى المعاكس، يعني Cu2+ و Br- كانوا نواتج، يعني يصبحوا متفاعلات، وهادو بجوج يصبحوا نواتج. اذا غادي ناخذوا هاد المتفاعلين هاد النواتج هادو بجوج اللي هما Cu2+ AQ و Br-. هاد جوج ديال الايونات غادي نلقاوهم في محلول برومور النحاس، محلول برومور النحاس الثاني. هاد المحلول هذا غنحصلوا فيه على هاد جوج ايونات. اذا المحلول يعني فيه الايونات بجوج تلقائيا لا يمكن ان يحدث التفاعل، كيبقاو يعني مده طويله ما يمكنش يحدث التفاعل بيناتهم بجوج. اذا حنا تجريبيا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ هذا المحلول هذا ونوضعوه في انبوب على شكل U. اذا غنوضعوا المحلول اللي هو محلول برومير النحاس الثاني اللي كيحتوي على الايونات Cu2+ AQ والايونات Br- AQ. غنوضعوهم في هذا الانبوب هذا. نربط الانبوب او المحلول بالكترودين من الجرافيت، جوج ديال الالكترودين. هاد الالكترودين مرتبطين بطبيعه الحال هنا مع مولد للتيار الكهربائي او التوتر الكهربائي المستمر. اذا الدور ديال المولد في هذه الحاله هو اللي غيفرض لينا التحول القصري فورسي. اذا في هذه الحاله كيتسمى تحول قصري، يعني مفروض بواحد القوه كهربائيه، اون فورس الكتروموتريس. اذا هاد المولد هذا اللي هو مولد ديال التوتر الكهربائي المستمر غادي ناخذوه متغير. علاش؟ حيت من طبيعه الحال ماشي غير غنركبوا المولد غيحدث التفاعل، وانما حتى غنبقاو نغيروا او نزيدوا التوتر، نغيروا التوتر حتى نوصلوا لواحد القيمه قصويه عاد يقدر يحدث لنا التفاعل ما بين هاد جوج الايونات او ما بين هاد جوج المتفاعلات. اذا غنغلقوا الداره. هنا عندنا القطب الموجب، هنا عندنا قطب سالب. اذا بعد مرور مده زمنيه على غلق الداره نلاحظ توضع لون اصفر. نقدنا توضع لون اصفر بجوار القطب الموجب المولد، هنا توضع لون اصفر. بجوار القطب السالب المولد نلاحظ توضع لون احمر اجوري، لون احمر اجوري. هذا اللون الاحمر الاجوري يدل على توضع او تكون فلز النحاس Cu سوليد. بالنسبه للقطب الاخر بجوار القطب الموجب المولد توضع اللون الاصفر، هذا اللون الاصفر يدل على وجود او توضع الايونات Br او الجزيئات Br2.
بي ار 2. اذا في القطب الموجب المولد توضع لنا بي ار 2، في القطب السالب المولد توضع لنا سي او. اذا كيف تمت عمليه التفاعل على مستوى هذه التجربه؟ اذا في البدايه شنو كان عندنا سي او كمتفاعل، سي او 2 بلس، الايونات سي او 2 بلس، كانت عندنا بي ار موان. النواتج حصلنا على سي او وبي ار 2. اذا سي او من طبيعه الحال جاتنا من الايونات سي او 2 بلس. الايونات سي او 2 بلس من طبيعة الحال هنا كتلاحظوا أنها حدثت لها عملية اختزال، تختزل سي او 2 بلس إلى الأيون إلى الفلز سي او. بالنسبة لبي ار موان حدث لها عملية أكسدة، يعني كانت بي ار موان ونتجات بي ار 2. إذا حسب أنصاف المعادلة التالية سي او 2 بلس تختزلات، يعني هنا عندنا اختزال، تختزلات يعني اكتسب جوج الالكترونات وعطاني سي او سوليد. في القطب الاخر حدثت اكسده للايونات بي ار موان عطاتنا بي ار 2 بلس 2 زيلكترون. اذا كتلاحظوا من خلال التفاعلين حدثت اكسده اختزال، الاختزال على مستوى القطب السالب والاكسده على مستوى القطب الموجب. اذا هنا الاختزال في هذا القطب هذا غنسميوه القطب الموافق لعمليه الاختزال، كيف ما لاحظناها في الدرس ديال الاعمده كنسميوه القطب الكاثود. كتلاحظوا هنا غيبان لكم الفرق، في الاعمده الكاثود كان مرتبط بالقطب الموجب والانود كان مرتبط بالقطب السالب، ولكن بطبيعه الحال الاعمده كان تطور تلقائي للتفاعل. في هذه الحاله هنا تطور قصري، يعني العكس، قلبنا التفاعل، يعني النواتج اصبحوا متفاعلات. اذا في الحاله ديال القطب السالب المولد حدثت اختزال او حدث تفاعل اختزالي، يعني الكاثود. في هذا القطب هذا غنسميوه القطب الكاثود. القطب الاخر اللي هو القطب الموجب المولد حدثت عمليه اكسده، اذا في هذه الحاله غنسميو هذا القطب هذا الانود. اذا من خلال المعادلتين او انصاف المعادله يمكن كتابه المعادله الحاصله للتفاعل. اذا شنو كان عندي في البدايه كمتفاعلات؟ كان عندي سي او 2 بلس اكو بالاضافه للايونات جوج بي ار موان اكو. نتج عن هذا التفاعل النواتج اللي هما سي او سوليد بالاضافه للايون او للجزيئه بي ار 2. اذا شنو كتلاحظوا بالمقارنه مع التفاعل اللي لاحظنا في الاول اللي هو تفاعل تلقائي بدون تدخل اي قوه خارجيه او اي مولد كيفرض لنا واحد القوه. هنا كان تفاعل تلقائي، فاش عكسنا التفاعل يعني خدينا هادو كمتفاعلات وهادو كنواتج، اذا كتلاحظوا بان هاد المتفاعلات حدث التفاعل يعني تلقائيا، لا يمكن ان يحدث التفاعل. في هذه الحاله حتى انجزنا التحول القصري. اذا هاد التجربه هذه او هاد العمليه هذه كتسمى التحول القصري او التحليل الكهربائي، نقدروا نسميوها كذلك التحليل الكهربائي لمحلول برومور النحاس الثاني. اذا من خلال التجربه لاحظنا بان اللي كانوا نواتج هنا اصبحوا متفاعلات، واللي كانوا هنا متفاعلات صبحوا هنا نواتج، هما اللي نتجوا لنا في النهايه ديال التفاعل. هذا ما يسمى بالتحول القصري، يمكن انجازه من خلال ادخال مولد ذو قوه كهرومحركه يفرض قوه كهربائيه كتخلي التفاعل يحدث في التفاعل المعاكس. إذا كخلاصة بالنسبة دائما للتحولات القصرية، الاختزال يحدث على مستوى الكاثود كما شفنا حتى في درس الأعمدة. القطب المرافق للاختزال هو الكاثود، القطب الموافق للأكسدة هو الأنود. ولكن في هذه الحالة يعني عندنا القطب الذي يسمى كاثود أو القطب المسمى بالكاثود هو القطب المرتبط بالقطب السالب المولد. بالنسبة للقطب المرتبط بالموجب المولد يسمى الانود. يعني كتلاحظوا هنا كاين الفرق دائما في الحالة ديال التحولات القصرية. الكاثود على مستوى تحدث الاختزال مرتبط بالقطب السالب المولد، الانود على مستوى تحدث الاكسدة مرتبط بالقطب الموجب المولد. كنعرفوا بان القطب الموجب المولد
كيعطيني التيار الكهربائي، والقطب السالب كيعطيني الالكترونات. اذا الالكترونات هنا كيتم اكتسابها من طرف المؤكسد لكي تحدث عملية اختزال. هنا تحدث أكسدة يعني يتم تحرير الإلكترونات يتم تحريرها وترسل إلى القطب الآخر. كتلاحظوا إذا هكا كتم عملية التوزيع ديال الإلكترونات أو عملية الأكسدة والاختزال على مستوى التحولات القصرية.